بنات، غنشارك معكم روتيني الليلي لوجهي. اول حاجة انا كنغسل وجهي ب gel nettoyant ديال La Roche-Posay للبشره الدهنيه، حيت انا وجهي دهني. ومن بعد نتوما تقدروا تغسلوا وجهكم باي gel nettoyant عندكم. انا ديما تنصحكم وكنقول لكم وجهكم ما تغسلوش بالصابونه كيف ما كان نوع الصابونه، وملي تبغيو تمسحوا وجهكم ما تمسحوش بالفوطه، من الاحسن مسحوه بشي papier ومن بعد رميوه. كيف ما كتعرفوا دابا الشمس وفصل الصيف ضروري وجهنا كيتبدل اللون ديالو، كيسمار، ما كيبقاش في اللون ديالو الطبيعي. donc انا هاد البلاصة هادي عندي جبهتي كتسمار، هي اللي كتسمار لي وكيتبدل اللون ديالها ديال وجهي. donc انا كندير هاد السيروم هذا، كنديرو على جبهتي حيت هي اللي اللون ديالها كيغمق. دابا هاد ال traitement هذا راني بديتو دابا تقريبا شي 10 ايام، donc راه اللون ديال الوجه ديالي راه تقريبا توحد. البنات اللي سولوني عندهم الكلف في وجههم، واحد السيدة صيفطت لي الصورة ديالها في الانستغرام، عرفتي داكشي catastrophique، الكلف في وجهها كامل، وقلت ليها غادي نوريك السيروم اللي كندير حتى انا. هاد السيروم غزل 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 بزاف، سميتو Avoir Épais White، راه كيتباع في ال pharmacien وكيتباع حتى في ال parapharmacie. كيصلح للكلف، السيدات اللي عندهم الكلف كيحيد الكلف، وكيصلح للسيدات اللي عندهم بقاو عندهم les taches ديال الحبوب ولا les taches ديال اي حاجة بقات كحلة في وجهها، والبنات اللي عندهم هذا الصبوغيه ديال الشمس بقى وجهها اسمر ليها بالشمس. donc كما كتشوفوا هنايا راه كيبدل اللون ديال البشرة حتى كيرجع لك اللون ديال البشرة ديالك الاصلية، ماشي انت سمراء وغير ردك بيضاء، لا كيرجع لك اللون ديال البشرة ديالك الطبيعي اللي كان عندك، اللون اللي تزاديتي به النهار الاول. صافي، انا من بعد كنديرو على باقا كنستعملو، حيت قلت لكم مازال ما كملتوش، خصني نديرو مده 20 يوم ولا شهر. صافي كنديرو فحال هكا زوين، وانا ملي كنديرو الوجه كنحس بالوجه ديالي فيه واحد الاشراقه زوينة. صافي، من بعد كنخلي هاد السيروم هذا على وجهي 5 ديال الدقائق، ومن بعد انا ملي غدوز 5 دقائق ضروري كديروا فوق منه هاد la crème هذا، حتى هذا ديال Avoir نيت، سميتو Épais White SPF 15، حتى هو كيتباع في ال pharmacien ولا في ال para، زوينين بزاف. نتوما البنات عارفيني انا ما كنشاركش معكم اي حاجة كيف ما كانت، شي حاجة اللي جربتها وعطاتني نتيجة عاد كنجربها معكم. غزل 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 خاطر. وبالتاكيد اختي انا يلاه ولدات وكان وجهها عامر بالكلف، الكلف ديال الولادة، وحتى هي تبعاتو ودابا وجهها راه صفى لها من الكلف. هذا هو الروتين ديالي الليلي، ومن بعد غادي نوريكم الروتين اللي غادي ندير.